السلام عليكم. اليوم حدثت اللعبة بحساب الثاني، حسابي الأول ما شاء الله كل شيء ما طلع لي، لا ديليبرو لا توتي، إن شاء الله يطلع لي بحسابي الثاني. يلا 50 coins، وهنا عندنا 10، عندنا 10,000 XP. عندنا هذني كل ما اريدها فناخذهن. والهم لا تنسى زر ال like والاشتراك وتفعيل جرس الاشعارات حتى يوصلك كل شيء ما هو جديد في القناة. اخذناهن، هسه عندنا 125 coins. ناخذ لنا هاي اذا طبعا هاي من الصفر. اذا تريد مسلسل من الصفر اكتبوا في التعليقات وانا ارد على الكل، الكل يرد. عندنا هاي اي لاعب يطلع لي راح استفاد من الحساب من الصفر. طلع لنا مارتينيلي، يبقى لنا هذني. راح اسوي ثغرة ثم ارجع لكم. ما شاء الله شباب، الثغرة ما نجحت ويانا. يلا يلا شو نسوي بعد؟ يا الله، تخيلوا يا شباب، تخيلوا epic. اوه، دي بيرلو، فيليرو، حتى نسيت اسمه، دي بيليرو، دي بيليرو. لا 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 لا، والله ما توقعت. يمه بليتز كير يعني مال R2. اوه لا، هذا الحظ الجامد على قولتهم. نفتح لو نجازف، خلينا نفتح. يا الله يا الله يا الله، انا اقول كل شوي يطلع لنا. يلا حلو حلو. وهنا وصلنا الموقع، لا تنسى زر ال like والاشتراك وتفعيل جرس الاشعارات. مع السلامة.